بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا عبر قناة صوت لواء الإعلامي، هذا المنبر الإعلامي الذي يطل عليكم دائما بحلته الجديدة. كم ما يتراوى لنا وكم ما نسمع عن كم من أب وكم من أم وكم من أخت هم محتاجين لدمنا من أجل إنقاذ أرواحهم. نحن من ننقذهم بالتبرع بدمنا. اليوم مثل ما شاهدنا وسمعنا، وفريق صوت لواء الإعلامي هو من أتى لكي ينظم حملة التبرع بالدم التي راح تكون في يوم الخميس القادم بإذن الله تعالى بتاريخ 4/9. هذا التبرع الذي راح يكون في تمام الساعة 8 وحتى الساعة 5 عصرا بالتعاون مع بنك الدم بمستشفى صحار. إذن ارتأينا بأن نعمل حوار لقاء تفصيلي عن التبرع بالدم معي الدكتور محمد ياسين، طبيب عام من مركز صحي بولاية لواء. دكتور مرحبا بك معنا عبر قناة صوت لواء. اهلا وسهلا بكم وشرفتم. الله يكرمك. دكتور أنا بداية ببتدي معك، لو تعطينا نبذة بسيطة عن التبرع بالدم. عملية التبرع بالدم قبل ما إنها هي تكون عملية منقذة لحياة كثير من الناس، هي عملية إنسانية في المقام الأول، وحتى ديننا الحنيف حث على التبرع بالدم، بالإضافة إلى فوائد كثيرة بيجنيها المتبرع. في بعض الأحيان قد تكون أكثر من المتبرع له، غير إنه بينقذ حياة كثير من الناس، بتساعد في إنجاح حياة كثير من الناس. فيه عملية التبرع بالدم فيها فوائد صحية للمتبرع. يعني أقل الفوائد الصحية إنه بينشط جهاز المناعة. الشيء الثاني عملية التبرع بالدم نفسها بتنشط نخاع العظام لتجديد خلايا الدم. هو طبعا قبل ما الإنسان يتبرع بالدم لازم في الأول يكون في فحص معملي وفي فحص سريري، اللي هو الفحص السريري متمثل في أخذ التاريخ، هل عنده تاريخ مرضي، هل عنده ضغط، هل عنده سكري، أو عنده أي واحدة من أمراض الدم اللي بتمنع إنه ناخذ منه دم. مثلا في بعض الناس مثلا إذا كان عنده هيموفيليا، طبعا عنده زيادة سيولة في الدم، ده ما ممكن ناخذ منه دم. بعض الأمراض الناس اللي بياخذوا علاجات معينة لبعض الأمراض يزعم إنك تاخذ منهم دم، لكن ده بالنسبة من ناحية التاريخ المرضي للمريض. بعد كده في فحص عام اللي هو بيمثل في قياس ضغط الدم بالإضافة للعلامات الحيوية وكده. أهم فحص بعد ذاك للدم هو نسبة الهيموجلوبين في الدم، أبسط فحص يعني. ففي إذا في حدود معينة لو كان أقل منها نحن يزعم إنه ناخذ من الشخص. ولكن كم من النسبة المحددة ممكن تكون؟ هي مش نسبة، هو دائما جسم الإنسان النسب الطبيعية فيه عبارة عن مدى رينج. فإذا الشخص المتبرع موجود. هل في أعمار دكتور؟ هل في أعمار محددة مثلا بالنسبة للتبرع بالدم؟ هو ما في عمر محدد، لكن هي مرتبطة بالحالة الصحية. يعني هل من الممكن ولد عمره 10 سنوات 11 سنة؟ طبعا احنا في البداية هذا سؤال يعني انه قلنا الأطفال وممكن كبار السن، مع انه في بعض الأحيان قد نحتاج ممكن الحريم يتبرع بالدم، لكن الأطفال كبار السن شديد اللي هو لو استخدمت اللفظ بالانجليزي هو extremity of age. يعني الاطفال والناس الكبار في السن، اصحاب بعض الامراض الخاصه اللي ذكرناها قبل شوي كده. لكن الاطفال عموما ما بيتبرعوا بالدم. الفصائل المعروفه للناس بصوره مبسطه، عندنا طبعا فصيله الدم الف او A وB، وعندنا فصيله الدم AB، عندنا فصيله الدم O أو واو لو حاولنا نترجمها باللغة العربية. ده التقسيم البسيط، لكن حتى داخل فصائل الدم في تقسيم زيادة. ففي مثلا في عندنا حاجة اسمها سالب العامل الرئيسي وفي موجب العامل الرئيسي. يعني نحن لما نفحص فصيلة الدم بنكون بنبحث عن نوع فصيلة الدم والعامل الرئيسي فيها، لأنه ده بيحدد عملية التبرع. يعني
انت ما ممكن تدي مريض اي نوع فصيله دم، لازم يكون الدم متناسق مع فصيله دمه والعامل الرئيسي اللي عنده. كويس؟ دي الفروقات البسيطه يعني لو حاولنا نشرحها بطريقه مبسطه يعني. ففصائل الدم دي طبعا بيتحكم فيها العامل الوراثي بتاع الاب والام. بتاع الاب والام واللي هو في النهايه بيتورث للابناء. فلو اخذنا مثال بسيط مثلا، اذا كان مثلا الاب فصيله دمه A والام فصيله دمها A برضه كمثال. ايوه كمثال. كويس؟ اوكي. احتماليه الابناء تكون فصائل دمه كيف؟ احتمال فصيله دمه تكون A او فصيله دمه تكون O، باعتبار انه اذا الاب النظير الجيني بتاعه كان حاجه بيسموها AO، فاحتماليه انه والام برضه AO، فغالبا الاطفال يا اما حيكونوا A يا اما حيكونوا فيهم O. فبس دي الفكره، هي بتعتمد على العامل الوراثي طبعا تحديد فصيله الدم. دكتور طبعا عمليه التبرع بالدم هي في المقام الاول عمليه انسانيه ومجتمعيه زي ما انت تفضلت بالذكر. غير انها عمليه انسانيه، الانسان قد ياخذ في اعتباره انه الشخص لما يتبرع بالدم ممكن ينقذ كم حياه. كويس؟ بالاضافه انا افتكر من ناحيه دينيه حتى هي صدقه جاريه، لانك انت بتتبرع بالدم وانت ما بتعرف مين الشخص اللي حينقذه هذا الدم اللي انت تبرعت به. فهي في المقام الاول زي ما قلت عمليه انسانيه ومجتمعيه، وما فيها ضرر في الغالب للمتبرع، بالعكس المتبرع قد يستفيد منها اكثر حتى من الناحيه النفسيه، كجسم يرتاح. ايوه، حتى من الناحيه النفسيه بعيدا حتى عن الناحيه العضويه انه هو بيستفيد منها، حتى من الناحيه النفسيه الشخص لما يحس انه عمل خير بيتبرع بالدم حتى نفسيا بيكون وضعه احسن، يعني بيحس الشيء ده في نفسه نفسيا يعني. غير الفوائد الصحيه زي ما قلنا، ابسط مثال بس نحفز المناطق اللي بينتج فيها الدم بتتحفز، كل ما الواحد يتبرع بتتحفز لانتاج خلايا جديده. غير كده حتى جهاز المناعه يقال انه قد يتم عمليه تنشيطه نتيجه لعمليه التبرع. غير بعض الفوائد قلنا انه بعض الناس قد يكون عندهم زياده في الدم ممكن تعمل لهم مشاكل صحيه، بيستفيدوا من عمليه التبرع بالدم. اذا نيابه عن نفسي ونيابه عن قناه صوت الوعي الإعلامي أتقدم بالشكر الجزيل إلى الدكتور محمد ياسين، طبيب عام بمركز ولاية لواء وبمركز صحي بولاية لواء، وأيضا أتقدم بالشكر الجزيل إلى إدارة مركز صحي بولاية لواء على هذا اللقاء الجميل وعلى هذا اللقاء الرائع والشيق. إذا هكذا نحن بالموعد دائما وأبدا معكم، ودائما انتظرونا في حملة التبرع بالدم التي راح تكون في يوم الخميس القادم بإذن الله تعالى في قاعة نادي السلام في ولاية لواء.